صباح الخير، نهاركم اسعد الايام. planning du jour باش نمشيو بقضية الزغوين. كي نقولوا زغوين نقولوا كعك ورق. خليكم معايا تبعوني للاخر. باش نهزكم القهوة تهبل. القهوة هذه موجودة في معبد المياه، قهوة على الغابة في الجبل، منظر عالمي تقول في جنة الحق. نهاير مزيان، شميسة تهبل. كهو قعدنا لغاديك انا ورويجلي، عملنا قهوة وشدينا ثنية مروحين. هذه الحناية اللي معروفة على زغوان. bien sûr كنقولوا مروحين طول الكوجينة. دبرت اليوم اللي هي قلاية والا كمونية، كل واحد شنو يقول لها. انا عندي شوية كبدة دجاج و bien sûr عندي بنية صغيرة obligé نوكلها الخضرة. donc نحطو الزيت يسخن، نحطو البصل والثوم يتقلاو بالكدا. البنات كي تحبوا تنحيو ريحة الصفورية carrément من الماكلة، donc تحط البصل والثوم والكبدة الدجاج تقليهم بالكدا بالكدا في الزيت. حاول كي نقول قلي ما تعيش فوق الطنجرة، ربع ساعة وانتي تقلي فيها مش مشكل، على نار هادية bien sûr. تنساوش تحطوا الملح، فلفل اكحل، تخلطوا بالكدا بالكدا. وسعوا بالكم في الدبارة ما يسالش. حطوا شوية طماطم، الطماطم bien sûr والبصل يسيبوا الماء نتاعهم. نحطوا هنا السبناخ bien sûr زادا باش يسيب الماء نتاعو، donc ما تخافوش حتى البطاطا راهي باش تطيب وتهبط زبدة. لاني حطينا البطاطا، عندنا شوية معدنوس قسيناه وقراين فلفل في الاخر. حطيت فوق المعدنوس البنات شوية كمون. لهني البطاطا هبطت زبدة ريتوها. par contre بنتي راهي ما تاكلش الكبده، donc باش تاكل شوية صوص وكل الخضرة هذيك كها. لهنا تقعد ربع ساعة تغلي، بعد نسكروا عليها. هذه هي النتيجة الاخرانية. عصره قارص وصحة وبالشفاء. لهنا recette اخرى اللي هو المقروض. راجلي بالزهر معناها شري لي سميد خشين يسخبو ارطب. donc شنو عملنا؟ خذينا صحفه نكيلو بها، خذينا زوز كيال من السميد الخشين وزوز كيال من السميد الارطب وكيلة فرينه، bien sûr شوية ملح وشوية كركم كما تشوفوا. هو على فكرة normalement في المقروض يجي سميد نقولوا نحنا 5 ياسي اكل متوسط، بالزهر رقال خشين مش مشكل، مش في الضايع، جبني نحاسيلو. تبعوا معنا. donc حطينا كيلتين سميد ارطب او كيلة فرينة. لهنا زيت زيتونة، حطيت الربع زيت زيتونة وكملته بالزيت النباتي باش يجي خفيف، ونحطوه على الغاز يسخن. البنات لازم تسخنوه الزيت. هنا حطينا شوية ملح شوية كركم ونخلطوه بالكدا. نرجع لكم للزيت. الزيت علاش نسخنوه؟ باش السميد يشربو، باش من بعد كي انتي تخلطوه بالماء ما يعجنلكش، يقعد ديما مبثبث من داخل. donc حطوا الزيت وسيسوا رواحكم سخون. خلطوه بالباهي. حاجة اخرى البنات، المقروض متاعي donc ال pâte متاعي راني انا بيتها، donc الفيديو هذا تسمى متاع البارح، donc حطيته في ال frigidaire bien sûr. لهنا بعد ما برد شفت كيفاش تكعبر، ومن بعد كي تسيبو يتحل. هذيك هي النتيجة الاخرانية، نخليوه ترتاح. عندنا شوية مكسرات، جلجلان، كاكاويه، بوفريوه، لوز، اللي عندك، اللي لقيته الحق الكل حطيته انا. خدينا شوية الدقله، تمر bien sûr، انا البنات ننصحكم تقدوه وحدكم. الحق انا خاطر عندي صغار donc ما نجمتش، يحكموا فيا الغالب. donc نقصو نحنا مكعبات من التمر ونخلطوه بالقدا مع الفاكهة. انا حطيت سكر vanille، نجمو ما تحطوش، انا الحق ال vanille نحبه. يعني c'est bon، خلطتها بالقدا وحطيتها في الحكة وسكرت عليها بالقدا. donc عنا شوية شوش ورد وقرفة. انا الحق الفاح متاعي الكل ماذا بيا ناخذ كعب ونرحيه وحدي. donc لهنا الشحور ناخذ 2 كيلات سكر عليهم 4 كيلات ماء. كيلة ثانية، كيلة ثالثة، والكسرونة تعبيت لي. donc جبت كسرولة أخرى كبيرة فرغت فيها. donc الكيلة الأخرانية متاع الماء اللي هي الرابعة باش juste نشلل بها الكسرونة هذيك باش ما نخسروش السكر اللي فيها. نشلوها بالقدا ونحطوه على الغاز يطيب. حطوه على غاز هادي، معناها ماهوش عالي. شطر عصرة قارص تخليه يطيب على روحه. لهني 2 مغارف قرفة وشوش ورد، 2 مغارف صغار برشا، معناها مغرفة متاع قهوة نقول انا. لهنا تسمى خاطر هي بايتة في ال frigidaire donc بردت، نعاود نخدمها بالقدا بالزيت ونحلها. بالحق البنات recette بنينة على الاخر. donc انا عملت زوز انواع من المقروض، donc مقروض مقلي ومقروض في ال four. نقعدوا شادين نمط الريجيم الحق البنات. donc لهنا ال pâte نحاولوا ناخذ quantité صغيرة ونخلطوها. donc شفتوا كيفاش quantité الماء شوية ماهوش برشا. حاول لمها ال pâte، ما تعركهاش، معناها ما تخدمهاش بالقدا، ديما لم ما تعجنش، معناها حاول حتى كيف تمسها مرة أخرى تعاود تتفتفت كيما هكا. donc عملتهم مكورات هكاكا. ناخذ tranche ونخبيو الاخرين، نغطيوها بمنديلة، بحاجة نظيفة معناها، ونخدمو ال pâte متاعنا. نحاول نحلوه boudin طويل وجويد. حاول معناها مستوي قد يمين قد الوسطاني قد يسار. هنا نحلوه في الوسط. ناخذ شوية من التمر نحلوه boudin كيما ال tranche متاعنا الاولاني. ديما حاول اعملوه جويد البنات باش من بعد كيف معناها تنزلوا بالطابع ما يجيش معجنة من داخل وخشينة. سكروه لهنا بالقدا، نحاولوا نلموا ال pâte على التمر. نعاودو نحلوه بالقدا هكاكا باش التمر يزيد يتحل مع ال pâte. وديما التسكيرة نخليوها من اللوطة، والحاجة المرتوبة ديما من الفوق. لهنا نطبع بالطابعة متاعنا. نحاولوا نستويو على جناب باش تجي الكعبة مرتوبة. عملت كعبات معناها انا كبار شوية وكعبات جويدين شوية. الجويدين هذوك عملتهم في ال four، والخشن شوية معناها كبار شوية هذوك عملتهم في الزيت ومغطسين في الشحور. نعمل واحدة اخرى. Bien sûr البنات حاولوا اعملوا quantité، حطوه في الطبق، حطوه في بلاتو، ومن بعد اخر حاجة اقليوه. والكعبات bien sûr اللي قديناهم حاولوا ديما غطيوهم باش ما يشيحوش. Donc من غير ما تقعد معناها تعمل كعبات وفرد مرة تقلي، هكا الزيت نتاعك يسخن برشا يتحرق ويقعد ديما معجن من داخل. يعني الكعبات عودنا لمينا بالكدا، نسكروهم نعاودو نحلوه بالكدا. ونطبعو. هذوما الكعبات نتاعنا نحطهم في البلاتو على جنب. Donc مش باش نطول عليكم الفيديو، باش نوريكم résultat final في الاخر. هذه هي النتيجة. هذاك مشحر هكا بالجلجلين، والشايح قاعد هكاك، هذاك اللي في ال four. ما نحكي لكمش على البنه البنات، بالحق بنين على الاخر. حتى كعبة الفاكهة قعدوا ظاهرين. وصحة وبالشفاء. Bien sûr الشحور يقعد في سطايل صغير ونستحفظوا بيه في ال frigidaire لل recettes ات اخرين. Donc عندي colis جاتني العشية، عندي manque سكاكن في الدار الحق. Donc انا الاكثرية شريتها على السكاكن، ولقيت ال page هذايا معناها اللي شريت من عنده هو تسمى ارخص واحد ب75 دينار. Par contre les pages ات الاخرين يبيعوا فيهم على 130، 119، 125، كل page وكيفاش تبيع. Donc انا الحق نطيب معناها بالمغارف اللوح مش بالسيليكون. Donc عجبني ال pack خاطرو كامل. ان شاء الله تو نجربوه جميع ونقول لكم est-ce que باهي ولا خايب. هو معناها كمنظر مزيان، الساقين متاعو en bois لوح والفوقاني سيليكون، فيه المغرفة، ال louche، spatule، المغرف، ال pinceau، المقص متاع السلاطة، في برشا حاجات، والسكاكن من الكبير للصغير، ومعها سكينة الخبز المنشارة ذيك. هو حلو مزيان. بعد الاستعمال تنقول لكم منين شريته. وهذه ال planche en silicone زادة ما تزلقش في الرخامة، تشد. هكا وصلنا لاخر فيديو ونقولكم في الامان.